الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. نعم الرب ربك ونعم معبودك لا يخلف ميعادك في كل المطالب لمحمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. نعم أنت عبده قد بلغت أمره وقدرت قدره كشف عنك الحجة لمحمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. أراك لذاته بكل لذاته دنوتك بقوسين وأدنى من إقامه. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. أتحفك بالخمس بعد فرد خمسنا أرحم الراحمين وكاشف الكرب. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل الصلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام محمد النبي وفعل سمعك محمد النبي بأسرار لا تحصى محمد النبي وعطاء مستغفى محمد النبي قلت بلا حساب محمد النبي ولك كل الكون محمد النبي ومنك كل الكون محمد النبي عنيني ومنني محمد النبي يا غاية مطلوبي محمد النبي النور المقدم محمد النبي قبل كل الكائنات محمد النبي بستني ألف محمد النبي قد قدست للربي محمد النبي الكوكب الأحمر محمد النبي بسماء القدم محمد النبي يا تهوى حميمي حسن المواهب محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. الصلاة الكاملة والسلام الشاملة على خير رسول الله وآله وصحبه محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. من سماوات الله محمد النبي والأرضين كلها محمد النبي ومن ما شاء الله محمد النبي من بعد يا كيف محمد النبي عدد خلق الله محمد النبي رضانا في الله محمد النبي تعالى الله مدك من ربنا. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام محمد النبي وعلى كل الرسل محمد النبي والأنبياء الكل محمد النبي وكل الملائكة محمد النبي وآلهم وصحبه محمد النبي في كل دقيقة محمد النبي ولحظة ونفس محمد النبي وفي كل لمحة محمد النبي دائم بلا حساب محمد النبي ميم وحاء وميم محمد النبي وجعل هذا اسمه محمد النبي مع زاي وياء ونون للطالب لمحمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلاة والسلام والبركات بدوام محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله كل صلوات الله وكل سلام الله على محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله. كل صلوات الله وكل سلام الله على محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله. كل صلوات الله وكل سلام الله على محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله كل صلوات الله وكل سلام الله على محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله كل صلوات الله وكل سلام الله على محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله
الله وكل سلام الله على خير خلق الله محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله على أزكى خلق الله وآله العميمين على محمد. كل صلوات الله وكل سلام الله أوفى صلوات الله وأزكى سلام الله على أزكى خلق الله وآله العميمين. تبدى نور العلا في سماء الكملا شاملا كل الفضل وللفوز العظيم.